مساء الخير بنات، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. عندي هذا الحمص منقعته، خلي اخليه على النار. بسم الله. غسلته طبعا مرتين ثلاثة، مسحها رجع. طبعا كلش عادي الجدر مو لانه المي بس مجرد تغطى بيه، لان هذا اسلقه. دائما من يصير عندي فراغ اسلق حمص، فاصولية، اكمل اللي عندي بالمجمدة على مود من محتاج شيء عندي، يعني كل شيء كامل، لان نوبات على غفلة يردون اكله انه انا مثل لازم بيها حمص لو مثل فاصولية. وهنا محضرة الجدر، دا اسوي برياني. الدجاجة بعدني ما متبلتها. ليش؟ لأنه شفت منتظرة علاوي يجيب لي لمندوزي، ما عندي، فهاي الخلطة مكملتها ولمندوزي ماكو. قلت اتبلها من الليل، ما لقيت لمندوزي، قلت بالنهار. علاوي تأخر بالمدرسة. طبعا كالعادة بس اتبل الداخل والصدر. هذا الماجي، والجلد يبقى له هذا من تستوي نحمرها بيه. اليوم اذا طبت الوطنية اصعد فوق بالفرن ذاك، لانه ذيك مرة حرامات حرقها واصلا ما حاط لها الصلصة، شامخة جواها الصلصة، فالجلد هيك صار طبيعي وصار اسود. كملنا التتبيلة. شو نسوي؟ نسوي شوربة العلاوي، علاوي يريد شوربة. من يصير هيك وقف لازم نشيله. سوى بعده مو فاير، بس يفور هم راح ترجع، فينشال هذا الزايد كله. هنا بالنصين حول عن العين الثانية ناصية. هذا الجزر طلعته للشوربة وللبرياني. خلص بعد ما راح ينجمع، بعد شوية ثواني وانصي. هسه الدجاجة خليتها بالفرن وراح نسوي البرياني. تمن كملته ونصيته، والشوربة راح تخلصها مالتين. زين طبعا هذا الجدر مضايقه، الشوربة راح تخلص. هذا راح اضيف لها بعد glass ماي لان كلش ثخينة. هسه شو نسوي؟ اجيب الدجاجة اخلي لها صلصة. هاي الدجاجة البطيخ راح اطلع منه اسويه للفطور، يعني اسوي عصير، والباقي قطعه ورش عليه شكر واجمده. هسه انتوا وصلتوا لهاي النقطة اللي اقطع بيها البطيخ. حبيت اقول لكم شغلة، انه اني هذا الفيديو كله اشتغلته واني بين الحرمين، يعني احساسي يخبل. قلت خلي اقول لكم هاي النقطة، يعني مو دا اركب صوت بين الحرمين، لا دا اركب صوت ببيتنا، يعني هذا المقطع سرعته ببيتنا دا اركب الصوت، بس اني كنت بين الحرمين و يعني بكربلاء، وكان اخر يوم جمعة بشهر رمضان، فالاجواء تجنن. فطرنا ويعني صلينا وفطرنا، وكان عندي وقت كلش هواي، يعني افترينا انا وزينب وعلاء وهاي، عندي وقت كلش طويل 12 بالليل، فيلا نروح للسيارة. فايش قلت؟ قلت خلي اشتغل الفيديو، وحبيت اقول لكم هاي النقطة. ان شاء الله شهر رمضان الجاي انا وياكم ان شاء الله، وينعاد علينا وعليكم بالخير والصحة والعافية ان شاء الله. طلعت هذا الحمود لين كلش يحب البطيخ، ارش له شوية شكر. وهذا راح اسويه عصير، وبعد من نسويه نخلي له شكر. خلينا نخلي هذا. صار عندي ذني العلبتين. طبعا هاي العلبة الوحدة تطلع منها اثنين، يعني مرتين نسوي بيهن، فبكل سهولة يطلع عندي من يجمد قبل اقطعها بالنص واخذها. وهذا هسه اليوم راح اسويه هياته. الدجاجة كلها صارت حمراء. طبعا هاي الصلصة كالعادة نخليها بالتمن هياتها. شوفوها شو اسوي، ما راح اقدر اصب لانه كلهم بالحسينية دا يصلون، فاروح اصلي اني، بعدين ارجع اجي اصب التمن والشوربة. خلصنا. خليت التمن هنا بالصلصة، شوفوا شكله يخبل صار. وصبينا الاكل ونروح نفطر. سهمكم الف عافية. بس هذا عندي برد الحمص كلش متفرزه وصعده بالمجمدة، لأنه عندي هنا بالفريزر يعني مو كلش هواي خلصان منه، فما عندي مكان. خلصت هنا، هسه راح اصعدهم بالمجمدة. بسم الله. هنا عندي حاطة الفاصولية كلها هنا. هسه نخلي هنا الحمص او خليه بذيك السلة نشوف. شوف هنا عندي هاي السلات، هاي بيها طحين صفر والجواها بيها دجاج. هاي بيها دجاج وجواها كم سلة بعد، بس وحدة هم بيها دجاج. هاي ثالث سلة. ليش الجانبية قدامنا نخلي بيها سمك، ذيك الصغيرة، فاعتقد هاي خلي بهاي. نرجع مكان. بسم الله. أنا خالي يمي بالفريزر حافظات الإكريليك. هاي الصفحة بس الفاصوليا نرجعها. طبعا السلة مال القاطع مالتها لازم ارجعها، ما مرجعتها بعدني. شوفوا هناك جوا ثلاث سلات. طبعا هيك تنظيف كلش فايدني، يعني ابد ما اقدر اخلي جوا يكلب ولعبان نفس. فاذا بسلام اذا جمدنا باقله، هسه حاليا انا جايبه باقله بس خليتها بالفريزر 3 اكياس مو هواي، فقلت اذا اجيب واخر الطحين واخلي الباقله بالسله. وبانيه اكيد ما راح نجمد لان كلش غاليه، كلش غاليه. العام ما جمدت والسنه ما جمدت. يلا خل نروح. طبعا الجلد مال ال counter اني مو ما ناويه اشيلها، بس انا قلت خليك ضبي رمضان على مو شنو يتعب، يعني على من يشيله ما يظل هذا بيه الفوم يلزق، يعني خلي لان هو بيه فتحات، ف يعني شلون مالت ال sink، يعني هسه خليني احكي على ال sink، بيه فتحات يعني مرد بيناتهم بين وحده والثانيه الطبقه دا يوصل لمي من جوا، فعاد انا كنت مشال على الجلد اللاصق اللي قبله يعني ما يوصل للمرمره، فقلت يتعب كلش عاد بسهوله. هسه بدا يعني تقريبا شلون مثل ما يقول. يعني يطفح، صار عالي، فعلى مود اشلعه ان شاء الله قبل العيد اشلعه، وعندي نفس القديم راح الزقه وخلاص. هنا كملنا، هسه بعد تفريزات ضميتهن، ماعين غسلتهن، مسحت الارضيه. شو نسوي؟ نطفي الضوء على مود يصير هدوء هدوء. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو. أنا أحبكم كلش هواي، مع ألف سلامة، bye bye بنات، لا تنسوني بال like، bye bye.